1,650,000 دينار فقط. السلام عليكم متابعينا الكرام، متابعين شركة التحفة للأثاث العراقي. اليوم وفرت لكم موديل المسرح، موديل المسرح شغل درجة أولى، نجارة درجة أولى، متوفر حاليا داخل شركة التحفة للأثاث العراقي، والسعر مناسب جدا. السعر 1,650,000 دينار فقط. الوجه صاج طبيعي 5 ملم، الداخل أيضا صاج طبيعي 4 ملم، الظهر شرشوبة شد براغي، والقاعدة بلوك صاج 14 ملم. هذه الغرفة متوفرة وجاهزة للحجز. هذه الدوشمة تكون خياطة يدوية درجة أولى بهالشكل. هذا ميز مراية أيضا يكون بهالشكل. هذه الغرفة جاهزة للحجز. السعر 1,650,000 دينار فقط. تحياتنا لكم، شركة التحفة للأثاث العراقي.